اليوم في وحدة توفت من المعنفات. عم تسمعوا مو؟ كانت عم تحاول تحاسب اللي عملوا فيها هيك، وبأول طريق المطالبة بحقوقها هالمخلوقة تقوصت، قتلوها. طيب وانتي عايشة وعم تسمعي مو؟ عم تسمعوهم كلهم؟ عم تسمعوا صوت صريخهم؟ ولا هذا الخبر اللي بدقيقة وهالسطرين اللي مكتوبين بالجريدة عنهم زعلوكن للحظة وبعدين بتكملوا حياتكن وكأنه ما بيخصكن الموضوع؟ فهموني، كيف بتعملوا هالشي؟ صوت الضمير كيف عم يخليكن تناموا؟ زينب، ولا يهمك، ما تخافي، جاية شوي بس. اليوم ماتت صبية مثل الوردة وكلكن سمعتوا، بس شو عملتوا؟ سديتوا أدنيكن مشان تقولوا ما سمعنا، وغطيتوا عيونكن مشان تقولوا ما شفنا، بس ضميركن وين؟ شلون قدرتوا تسكتوه؟ بابا عثمان كان يقول الله بيوم القيامة رح يطلب ضمائر البشر لحتى تشهد عليهم. Geçit vermez, dalgalar alır da geriye vermez. Nefesum haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesum yetmez. Sen anlat Karadeniz. تحملي نفس،
تحملي حبيبتي تحملي. انت اول مرة شفتها بكل حياتي. تحملي نفس. فكري فيني وتحملي. فكري بأولادنا. تحملي نفس لو سمحتي. يا ريتني انا اللي عم اتوجع عنك يا حياتي. انت تحملي يا روحي رح نوصل. نفس. نفس. نفس حبيبتي. لا تعمليها ببوس ايدك. لا تعمليها. نفس. نفس. نفس لا تغيبي عن الوعي. نفس لا تعمليها. لا تعمليها. نفس. لا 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 ما تتركيني. نفس ما تتركيني. لسه ما وصلتوا لنفس خان أمه؟ لا دكتورة. إذا ما استخرجنا الجنين من القناة بتموت. ضروري نتواصل معها بأي طريقة. دكتورة اتصلنا كتير مع عائلتها، حتى بزوجها اتصلنا. ايه غرفة بس العمليات فاضية؟ ايه فاضية. زوج نفس خانم اتصلوا هنن على الطريق. جيبوا نعالة. يلا يلا بسرعة لشوف. حبيبتي نفس. من إمتى غايبة عن الوعي؟ غابت عن الوعي ونحن جايين لهون، يعني من 3 ساعة مو أكتر. بسرعة يلا بسرعة. نفس. يا ربي يا رب يا رب تساعدنا. نفس. نفس حبيبتي تحملي تحملي. نفس حبيبتي من شاني، من شان ابن نييت ومشان أخوه اللي جاي على الطريق.
طاهر بيك، المفروض أنت تكون كتير قوي. نفس رح تكون قوية كمان. أنا متأكدة إنها رح تقوم بالسلامة وترجع لك أقوى من قبل. البيبي كمان رح يكون منيح. صدقني بكرة رح تقول هزان قالت. إن شاء الله. الله يسمع منك. مصطفى قول كرمال الله لقيتوا شي؟ لا والله يا آسية، ما تركت مكان ما دورت فيه، ودقيت لطاهر 1000 مرة وما عم يرد علي. الأولاد وينهم؟ سنية خانم أخذتهم على الحديقة. لا تقوليها، معقول يكونوا انتبهوا على شيء؟ يعني الأولاد حاسين بس مو عرفانين شو القصة بالضبط. شو اللي عم يصير معنا يا رب؟ دخيلك تلطف فينا. وين التوم؟ دقيت لهم من شوي، هن الاثنين عم يدوروا عليها. مصطفى رجع اتصل بأخوك طاهر كمان. ايه رح اتصل فيه، رح اتصل، بس موبايلي وينه؟ ها؟ ايه يا أخي. ها؟ الو طاهر؟ بسرعة اسأله، بسرعة طاهر اسأله. اللي وينك؟ شو اللي عم يصير معكم؟ طمنوا أخي، لقيتها ونحن بالمشفى هلأ. طيب طاهر الحمد لله. شو لقاها؟ آسية خلينا نروح، نفس معه بالمشفى. وقف استنى ولا بدي سكر بتتركيني الباب. من الباب وامشي هلا. طيب يلا طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف حمد وشكر. نجي لعندكم بنتي؟ ما في لزوم تجوا، أنا هون بقيانة معهم هلأ. وبكل الأحوال ما في أي شي نعمله هون. عم ننطر وندعي، مو أكتر من هيك. انتي ديري بالك على ستي وعلى ملك، أنا بخبركم بكل شي. طيب معناتها بتخبرينا فورا. ماشي. لقوها لنفس. فاتت على العمليات وهن ناطرين وعم يدعوا لها. ألف حمد وشكر إلك يا الله. الله يحميها وتقوم بالسلامة وترجع لأهلها وأحبابها. بسببي وصلت للموت. لشو هالحكي يا بنت؟ ليش لا يكون بسببك أنت؟ ليش ما يكون بسببه لهداك الوسخ الواطي؟ جيجو هالندل وكل أهله معروفين، سمعتن وسخة. شو هالحكي؟ شوفي احكي، أنا غلطانة؟ أمه وأخته معروفين، مركبين القرون. لا تخليني شو عم خبص أنا يا بنتي؟ أستغفر الله. تفضل. جينجو بيك اجت الشرطة، سألوا إذا موجود، قلت لهم إنه حضرتك مو بالبيت. هوليا جيبي لي قهوة إذا بتريدي. إيه تكرم يا بيك. ورجيني، شو هاد يا سمكة؟ شو إمتى حملتي أنتي؟ خلص رح أسميكي نفس من اليوم ورايح. بكرة منشوف مين منكن رح تولد قبل التانية. بس نفس رح تكون مهمتها كتير صعبة، كتير. لا نفس، اوعك تحملي شوي. دكتورة النبض شايفته؟ لا نفس، تحملي كمان شوي. مين هاد؟ عمي عثمان. الو عمي، انا ما بعرف، طاهر هو اللي لقاها، ما بعرف، بس دخلوها على العمليات. طيب ماشي، يلا خلصيني. تفضل. جينجو بيك في ضيف إجا.
عم بيقول لازم يشوفك. اطلعي انتي. جينجو بيك، شوفي ما تكون المرة ماتت. اجا زلمة طويل وعريض عمره بال30. طاهر. ايه وبعدين؟ تبادلنا اطلاق النار، اخذها ومشي، وانا بالزور نفدت. ما تكون واثق لهالدرجة. طاهر اتركني يا أخي. وقف لشوف. اتركني يا مجنون. اتركني، بوس ايدك اتركني. اسمعني نفس من بعد الله بامانتك انت مصطفى. بدي روح اخنقه لجينجو بايدي هدول. بدك تخنقه؟ ما بدك تروح لعنده وتخنقه؟ بدك تدور عليه وتخردقه خردقه؟ طيب وبعدين؟ بقول لك اتركني. طاهر شو رح تستفيد؟ فهمني. نفس بحاجتك جنبها هلا. شو رح تستفيد لما تتركها؟ اتركني روح اطلع الواطي. طاهر اسمعني ولك. اسمع عمل لك. بوس ايدك اسمع. فهم علي. بترجاك فهم. الله يوفقك. انت ما قلت انه هي بأمانة الله ومن بعد الله بأمانتي؟ بس هالكلام ماله صح. بأمانة الله وبعدين بأمانتك انت. طاهر طاهر ايدين نفس رح يضلوا يخنقوا هداك الواطي من هلأ ليوم الدين. طاهر هي المخلوقة هلأ من بعد الله بأمانتك، فهمت؟ اطلع لفوق وادعي لها. يلا روح اطلع. كرمال مرتك لازم تدعي وبس. فهمني. إذا منجيب هلأ طرابزون كلها ومنخليهم يوقفوا هون قدام الباب، شو منستفيد؟ إلي مصطفى نفس لما تفيق رح تشوف هدول البشر ولا رح تقول طاهر حبيبي وين راح وتركني؟ إلي فهمني شو بدي جاوبها لمرت أخي. والله يا نفس جوزك راح يقوز جينجو؟ بالله هيك طاهر؟ إذا الله راد علي رح يتصرف مع هالواطي وياخد حق نفس. طمن أخي طمن. روق يلا. اهدى أخي اهدى. كل شي رح يصير أحسن. طاهر يا عمي عثمان. ايه تحمل، ما ضل كتير. تحمل كم ثانية وبيخلصوا. جينجو بيك بوس ايدك. بس أنا ما بحب الشاب يتوسل. نفس نفس شوفي من عندك يا بنتي. عندك ضيف اجا يسليك شوي. ايه لو تحملت 30 ثانية كمان كنت حطمت الرقم القياسي. أنا كنت واثق فيك بس طلعت ما بتستحق، واللي ما بيستحقوا ثقتي بحب إني أطلب له الرحمة. جينجو بيك بوس ايدك. قلت لك ما بحب الشاب اللي بيتوسل أبدا. بما إنه ما فلحت بهالقصة بتروح بتنظف وسخك معناها. تفضل. احسان لقيتوا له الكلب؟ لا ما لقيناه. رحنا على حوض السفن وما هنيك. قال ما شافوا اليوم، وعلى البيت ما مرق كمان. خادمته هيك خبرتنا. طيب ايه نعم اسماء. يلا اسرع اسرع. طيب هيك منيح؟ ايه منيح.
ما شاء الله، قديش كبران هالحلو، ما شاء الله. ايه والله يا تركان، عم يكبر. ايه هن هيك كل ما كبروا بتكبر همومهم معهم أكتر. آسية، قولي شو لاقوا نفس؟ قولي طمنيني. الحمد لله، هلأ لحتى قدرت حاكيكي. انتي قولي ألف الحمد لله، لقوها وهي بالعملية هلأ. ايه أكيد، ألف حمد وشكر، ألف حمد وشكر. طمنيني عن الأولاد. الأولاد بألف خير، لا تخافي. اسمعي بنتي، أول ما تطلع نفس من العملية بتتصلي فيني وبتطمنيني فورا. ايه طيب مرت عمي، يلا يلا. لو تعرفي اللي عم بيصير معنا. تركان شو ذنبنا نحن؟ شو نعمل؟ مشاكلنا ما عم تخلص أبدا. دخيلك يا ربي. تفضل. احترامي سيدي. شو في إحسان؟ شو طمني، لقيتوا له هالزلمة؟ في شاب اجى على المركز وعم بيقول بده يعترف انه هو اللي خطف نفس خانه. تعال نشوف شو القصة. شو عم تعملي هون؟ لسه ما جاتي؟ نوب مالي نفس. إذا بقيتي بلا أكل شو بتستفيدي؟ رح أعمل لقمة إلي وإلك. قال لي إحسان إنك جاي تعترف بالجريمة، ولهيك أنا أجيت بنفسي أسمع اعترافك. احكي لشوف وعلى مهلك. أخي، فشرت عينك. حضرة الملازم، بدي أعترف لك إنه أنا ورفيقي يعني بعرف إنه غلطنا. اسمعني منيح ولا وافهم، أنا ما عندي وقت لأقعد أسمع هالتأتأة مثل الصف الأول، فهمت؟ يلا بلش من الأهم. بقصد وقت جينجو عطاك الأمر أنت خطفت نفس كاليلي بعدها، من هون بلش يا ابني. جينجو مين؟ ما فهمت. أنا ما بعرف مين بتقصد. لما عرفنا أنه نفس بتكون كنة الكاليلية قلنا هدول أغنياء، خطفناها مشان نطلب فدية. ما بنعرف إنها حامل، ندمنا لما عرفنا بالموضوع، ولما بلشت تنمغص قدامنا تركناها وهربنا. رفيقي ما بعرف وين راح، عذبني ضميري. أي ضمير ولك؟ ها؟ أنت عندك ضمير؟ المخلوقة بالمشفى وعم تموت هلأ. قول لشوف، جينجو أمركم تخطفوها وأنتوا نفذتوا الأمر صح؟ جينجو مين؟ صدقني ما بعرف حدا بهذا الاسم. ماشي، ما تخاف، فهمان عليك. جينجو هالواطي محفظك هالكلام كلمة كلمة وأنت حفظته وإجيت لتقوله. طيب اسمع يلي بدي أقوله أنا. جينجو يلي ما عنده شرف انتهى، لأنه متحرش ببنت مرته ورح يجيبوه لعندي بموجب التهمة هي، فهمت ما؟ رح ينسجن يعني. أما إذا أنت بتحكي الحقيقة مثل ما هي ومن دون كذب أبداً، بحبسه بشكل أسرع. بس أنا بعرف إنه هالتافه كاسر عينك ومخوفك ومهددك، القصة مبينة. بجملة منك بس قل لي إنه جينجو حرضك وهالجملة بتكفيني، فهمت؟ ملك اسمعي،
تعالي نحكي أنا وياكي لحالنا لو سمحتي. ملك في شغلات خاصة كتير لازم تضل بيني وبينك، مو هيك؟ ايه؟ ليكي مزبوط انت ما التزمتي بهالشي. بس ما تشيلي هم، منحلها الأمور بين بعضنا. تعالي هون شوي لقلك. تعالي هون تعي. اسمعي ملك، اللي صار بنفس سمعتي فيه مو؟ ها؟ كلكن سمعتوا أنا بعرف. ماشي، بدي أسألك سؤال يا حلوة. برأيك دور مين بيجي بعد نفس؟ جاوبي. مزبوط، برافو، عن جد انت بنت ذكية كتير. تعي لهون، لازم نحكي شوي. تعي يلا يلا يا ملاكي. شو عم تقلي بيض هلا؟ لسه ما حدا منا أكل شي من الصبح، وانتي بدك تاخدي دواء. مناكل لقمة مع بعض. هزان ما اتصلت، ما هيك؟ نفيس ما طلعت من العملية؟ مرت عمي مو نفيس، نفس. المهم انه عرفتي على مين قصدي، ولهيك جاوبيني بدل ما تصلحي لي. ما بعرف، ما اتصلت. ملك؟ المهم فكري بالموضوع. ملك؟ حبيبتي وينك؟ انتي وين رحتي؟ يلا الأكل جاهز. طمنينا. الحمد لله على السلامة. الجنين اللي بالقناة شلناه، والجنين اللي بالرحم سليم، يعني الحمل لساته مستمر. ألف الحمد لله، ألف الحمد لله يا رب، ألف الحمد لله. ألف حمد وشكر لك يا رب، ألف حمد وشكر. ألف الحمد لله. شكرا كثير يا أختي. الحمد لله. لو سمحتوا بدي منكم تنتبهوا علي شوي. من اليوم ورايح انتوا لازم كتير تهتموا فيها، وخصوصي التغذية والراحة النفسية. طبعا كلنا رح نهتم فيها، رح نطعميها ونقويها. شكرا كثير يا دكتورة، أهلا. الله لا يحرمنا منك. شكرا. هي مرقت على خير. الحمد لله. ألف الحمد لله مرتك يا روحي. طلعوا. يا سلفتي الحلوة. أوه، ألف الحمد لله. طيب قد ايه بدها لتصحى؟ نص ساعة وبيروح مفعول المخدر إن شاء الله، أنتم ما تخافوا. شكرا. الحمد والشكر لله، الحمد لله على سلامتها. الله يسلمك يا رب. يعطيكم العافية. الله يعافيك. نفس قليلي بأي غرفة؟ آخر غرفة على اليمين. شكرا. الحمد لله يا رب، الله تلطف فيكم. شكرا، الله يسلمك علي. ايه يلا خبرني، لقيتوا الزلمة؟ كيف وضع نفس، صحيت ولا لسه؟ لا ما صحيت لسه. بعد شوي بتصحى. فهمني، انت شو مخبي علي؟ ما في شي بنوب. ولك جينجو لقيتوه ولا ما لقيتوه؟ كلب من كلابه اعترف انه هو اللي خطفها، وقال انه كرمال فدية بس، ومن هالحكي هاد. لبسها لواحد تاني يعني. هو هلا بالنظارة، برجع بحقق معه ومنشوف.
بدي شم شوية هوا، أنت ضلك هون. طيب يلا. أنا ليش تغابيت؟ شوي طلعت من العملية يا بيك. طيب تمام، معناها وصل لها أمنياتي بالشفاء العاجل فورا، وبعت لها بوكيه ورد حلو كتير. أمرك يا بيك. آه. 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 طاهر؟ الحمد لله على السلامة طاهر. قال طلعت من العملية. طمني، هذا التافه اللي عملها مسك؟ ايه انمسك هلأ. كأنك موجه سلاحك علي. معقول تكون شاكك فيني؟ جينجو، بكفي فزلكة. يا عديم الشرف، مرتي كانت رح تموت بسببك. انت شو عم تقول؟ حرام عليك، انا معقول ساوي مثل هيك عملة؟ اي والله ما بصدق. ما رح اسكت عن عملتك ابدا. تعرف لو انك فايت وعم تصرخ علي ممكن ما خاف. ايه بس في احتمال صغير ارجف. شو كان اسمه هداك الزلمه ذكرني؟ فيدات صير. فيدات صير، جوز الأول لنفس. أنا بعرف إنك رفعت مسدسك بوشه أكثر من مرة، وبعرف شغلات كتير كمان. يعني في أكثر من شغلة. أول شي ما صدقتهم بنوب، ما قدرت، لأنه عن جد اللي عملته ما بيتصدق. تفاجأت ما؟ ها؟ أكيد بتكون متفاجئ، لأنه أنا بعرف كل هالأمور عنك، ما هيك؟ أنا بعرف أمور كتير عنكن لسه، وبعرف شغلات أنت ما بتتخيل إني بعرفها. طاهر! وصلت الشرطة لعندي. يا سلام، ما رح أموت. برافو حضرة الملازم. طاهر، لو سمحت زدت المسدس واترك لي اياه إلي. حلوة الفكرة ها؟ عملته رح يورط فيها حدا تاني ليكمل حياته الوسخة وكأنه ما صار شي. مزبوط هالكلام؟ طاهر، هيك القدر. أخي وقف. اسمعني، ما تعملها. نفس أول ما تفيق رح تطلب تشوفك إلك طاهر، صح؟ إذا تهورته أو وصلوا لهالندل هاد بدي انجبر إلقي القبضة عليك وقتها. لا تتهور. أنت لازم تكون هلأ واقف جنب مرتك. أنا بشوف شغلي مع هالكلب. يلا بودك ضل طول عمري وراه لهالواطي وخليه يقبض جوات الحبس. هالمرة ما حذرت، وبدك تسمح لي أنا ما بسكت له على اللي عمله بمرتي. طاهر ما تتهور. طاهر ما تتهور. طاهر، نفس يا روحي. حبيبتي. لا ما تقومي، ما تقومي، ارتاحي، ما تقومي أبدا. شو بدك؟ بدي طاهر. طيب خليكي مرتاحة، أنا بنادي لطاهر. يلا جاي. نفس فتحت عيونها. طاهر وينه راح؟ طاهر
تعي بسرعة. طاهر، زت هالمسدس وخلصني بقى، ما تحطني بين نارين. ما فيني اقول هالشي لنفس. جوزك قوص جينجو وانا زتيته بالحبس وحرمتك منه، ما فيني فهمها. طيب انا رح خليك تقولها انت. ألف الحمد لله على عليها سلامتك. بنتي، نفس شبكي قوية. يا على سلامتك. خوف عليك. والله في شيء كثير عليك. ايه والله. الله كريم، شوفي كيف رجعتي لنا بخير وسلامة. سلامتك يا بنتي. صح صبايا؟ روحي نشكر الله. ايه والله منحمده ومنشكره، منحمده ومنشكره. نفس يا روحي. البيبي لساته عايش. ايه نفس ابنكم ما صار له شيء؟ عن جد عم تحكي؟ لك ايه طبعا عن جد. بعدين هيك امور بيمزح فيها يعني. الف حمد وشكر. ما شاء الله ما شاء الله. هذا علي. الو علي، وينك انت ورفيقك؟ نفس فايت وعم تسمع اسمعني. عن طاهر. لف الموبايل بدي اشوف نفس. طيب ماشي، خود شوفها. نفس احكي مع علي. مرت اخي، انا ما فيني الا طاهر، انت الا. نفس حبيبتي. طاهر، انت وينك؟ قلي. يلا قول لمرتك انت شو جاي تعمل هون. نفس، بتعرفي وينه طاهر هلا؟ بالوقت اللي لازم يكون في جنبك، انت بتعرفي هو وين وشو ناوي يعمل؟ شوفي هالشي بعيونك. طاهر، انا حكيت عنك كم كلمة، بس الباقي خليها تسمعه منك. طاهر، ابنك بعده عايش، نشكر الله. بس انت وينك هلا؟ رحت عن جينجو؟ بعرف عم تحاسبه، بس هلا مو وقت هالحكي. يلا طاهر، جاوبها لشوف. يلا بدك تقتله طاهر؟ طيب انت اذا قتلته بيكون هالواطي دفع ثمن اللي عمله فينا برأيك؟ طيب ونحن بقصد كل اللي بيحبوك، شو ذنبهم ليدفعوا الثمن بغيابك؟ انت ما كنت واعدني وعد شرف، وعد ال1000 سنة. مو إذا بتغيب 1000 سنة رح ترجع؟ مو هيك وعدتني؟ طيب وينك هلأ؟ ليش فقت وما لقيتك جنبي؟ أنا فقت ووفيت بوعدي، بس انت ليش ما وفيت؟ نفس، لا تعمليها. نفسي، نفس. الحمد لله. نفس فتحي عيونك. نفس شو صار لك؟ نفس عم تسمعيني؟ شو صار لها؟ وين الدكتورة؟ شو صار للبنت؟ شو صار؟ أنا رح أشوف دكتورة. أنا رح روح ونادي للدكتورة. استنوا دكتورة. شو هلا؟ ولكن الدكتورة غابت عن الوعي. يا جماعة طمنا لو عليها. سمحتوا إذا بدكم تعالوا لبرا بالكم شوي. خلينا نفهم. ما بيصير هيك. لو سمحتوا اعطونا طريق بس. يا ربي. اسمعي ستي، ايه شو بدك؟ معك تعطيني 100 ليرة؟ شو بدك بال100 ليرة؟ إذا لسه لهلا ما خلصت البوظة، اللي شو بدك فيها؟ في معك ولا لا؟ في مساك لشوف. يسلموا، الله يحميك لأمك وأبوك وما يحرمك منهم أبدا يا ابني. آمين. قلب هالولد أكبر منه بكتير. ثانية، إذا خبروكي بشي اتصلي فيني. ايه طيب بتصل فيكي وبخبرك، الله معك. يلا امشوا بقى.
خلونا نرجع على البيت. يعني حرام هالصغير بيكون جوعان كتير. ايه وصار لازم نغير له حفوضته كمان. بابا وين راح؟ وأمي كمان وين راحت؟ بيجوا ما بيطولوا ابني. إن شاء الله يجوا. طاهر بعد عني. نفس روق نفس ولك طول بالك بقى وحاجة تعيط الدكتور عندها جوا. روق شوي. ما فيها شيء. بيكون نزل ضغطها أو سكرها. ما فيها شيء. اطمن. أسماء شوفها مو كل شيء فقدت وعيها. لا والله ما فهمنا شيء، بس تعبت فجأة وبعدين طلعونا كلنا لبرا. انت ليش رحت؟ ما قلت لك انه اول ما تفيق مرتك لازم تشوفك واقف جنبها طاهر؟ جاوبني ولا ليش رحت لي بعد ما تركتها جاي تركض وتنادي نفس؟ احكي طاهر. نفس نادت لك، سمعت صوتها طاهر؟ قوصته للكلب ولا شو؟ اللي قوصته لهالحقير ولا لا؟ ايه شو يا طاهر؟ لك بكفي. روق شوي، حاول تهدأ. تمام بكفي خلص طاهر، هدي حالك. روق وفكر شوي طاهر. روق. نفس هلأ ما له بحاجة لانتقام بنوب، لا ببالك جينجو ولا اللي عمله. نفس محتاجتك إلك وبس، محتاجة جوزها. فهمت؟ دخيلك يا شو رح الله. تعمل؟ هدي بالك. اللي خطف مرتك وعرض روحها وروح ابنك للخطر. لهالسبب رح تصفي حسابك معه؟ ناوي تقتله للزلمة يا طاهر؟ مفكر رح ينشفى غليلك؟ اللي نوب يا مجنون، اوعك لأنه ما بينشفى، وحتى لو انشفى غليلك انت، بس مرتك لا، قلبها رح ينحرق عليك. لا تعملها، لا تعملها. مرتك أول ما فتحت عيونها قالت وينه طاهر؟ اللي قالت لك يا نحن سمعنا. رح توفي بوعدك؟ اللي شو؟ شو دكتورة؟ طمنينا كيف صار؟ اهدوا شوي بترجاكم، وضعها منيح. بس انتم ما مشيتوا على كلامي ابدا. قلت لكم ديروا بالكم عليها، واهم شيء حالتها النفسيه. هي ما لازم تتوتر بهالفتره. ما تقولوا خلصت العمليه ومرقت، لانه الفتره الصعبه بلشت من اليوم. طيب فيني فوت شوفها؟ بس نطمن عليها بخبرك. ألف الحمد لله. شكرا شكرا دكتورة. الله لك يا يقويك. بنتي، شكرا لك، شكرا كثير. ألف حمد وشكر لك يا رب العالمين. ألف حمد يا وشكر رب لك يا دخيلك الله. تحنية وتقومها بالسلامة يا رب. السلام عليكم. وعليكم السلام. في بتمك حكي. شو؟ بعرفك منيح تركان، احكي. ما رح نعطيهم مرجاني. ولك يا رب تصبرني بقى، لو بعرف ما سألتك. لو تسمع اللي سمعته أنا، نفس بالمشفى هلأ، وبتعرف بسبب مين؟ يا مرة شو بدي بنفس؟ هي شو خاصة بالموضوع؟ بس لو تعرف شو خاصة.